رغم التواجد الكثير ديال المهاجمين في المنتخب المغربي، الا انهم ما كيعطيوش القيمة اللي خاصة للمنتخب. داكشي علاش جبت لكم في هذا الفيديو مهاجم المنتخب الاولمبي. في هذا الفيديو غنتعرفوا عليه وغنهضروا على دوك الاشاعات ديال انه كيتفاوض مع المنتخب الجزائري. وقبل ما نبداو ما ننساش تشترك معنا في القناة وشي like ويلا. امين الوزاني تزاد نهار 15 في شهر 7 2001، وكيلعب بالقدم اليمنى وعنده جوج جنسيات، الفرنسية والمغربيه، وراه لعب مع المنتخب الاولمبي المغربي وبان بمستوى مزيان، والفريق ديالو هو غونغان الفرنسي، وراه عنده اب مغربي وام جزائرية. وكان déjà صرح امين وقال بان الاب ديالو راه كان كيلعب كره القدم، واكد انه نشا بحب المغرب من الاب ديالو، ولكنه جزائري من الام ديالو وعنده ارتباط بهذا البلد. بخصوص دوك الاشاعات ديال التفاوض ديالو مع المنتخب الجزائري، هاد بان ضعيفة، حيت قال في ذاك التصريح اللي فات انه كيحب المنتخب المغربي، ولكن ما يمكنش غتخرج هاد الهضرة غير هكا، يعني يقدر يكون احتمال التفاوض ديالو مع المنتخب الجزائري، وفي قادم الايام غتوضح لينا الصورة اكثر.